بسم الله الرحمن الرحيم. طالبات الصف التاسع، أهلا بكم في درس جديد من دروس البرمجة. درسنا لهذا اليوم هو درس الثامن، درس المتغيرات في طبعا برنامج سكراتش، موجود معكم في صفحات الكتاب 21 و 22، ومعكم المعلمة إيمان المصري. يبدأ الدرس بمقدمة بسيطة عن المتغيرات. نحن نعرف أن المتغيرات في الرياضيات مثلا س تساوي 10، س تساوي 20، س تساوي 3. هذا المتغير س أو صاد أو عين أو أيا كان اسمه له قيمة محددة. اليوم سنأخذ فكرة المتغيرات التي يتم التعامل معها داخل برنامج سكراتش. يذكر لنا أيضا بأن المتغير له قيمة محددة، ولكن يمكن أن تتغير تلك القيمة إذا أجرينا عليها بعض العمليات التغيير. يعني يمكن س الآن 5، بعد قليل تصبح س تساوي 7، إذا تم إجراء عملية معينة على هذا المتغير. أيضا يوضح لنا أن القيم التي يتم إسنادها إلى المتغير هي أيضا لها أنواع. هناك قيمة نصية وهناك قيمة عددية. هناك قيمة نصية وهناك قيمة عددية، ونؤكد بأن تلك القيمة يمكن أن تتغير إذا كانت نصية أو حتى كانت عددية بعد إجراء عمليات التغيير عليها. ننتقل إلى فكرة أخرى يذكرها خلال المقدمة، وهو أن هناك ما يسمى بالمتغير وهناك ما يسمى باللائحة. المتغير يحتفظ بقيمة واحدة في آن واحد. الآن أنا المتغير س قيمتي 5، قيمتي 7، قيمتي 15، لكن في اللائحة هناك قادر على أن تحتفظ بأكثر من قيمة، بمعنى أن هناك قائمة من القيم التي يتم إسنادها إلى هذه اللائحة. إذن ما الفرق بين المتغير واللائحة؟ المتغير له قيمة واحدة في هذا الوقت أو في نفس الوقت، لكن اللائحة بإمكانها أن تحتفظ بأكثر من قيمة في آن واحد. هناك بعض العمليات البسيطة التي يمكن إجراءها على المتغير، وهو إنشاء متغير داخل برنامج سكراتش حسب فكرة البرنامج الذي نريد تصميمها، وهي كيف ننشئ متغيرا. كيف ننشئ متغيرا؟ طبعا من قائمة البيانات، والآن سيتم شرحها بإذن الله بشكل عملي. من قائمة البيانات الموجودة داخل برنامج سكراتش ضمن مجموعة القوائم في المجموعات البرمجية، ننقر عليها ونقوم بإنشاء متغير جديد، فيظهر لنا المتغير الذي أمامك. يطلب منا إدخال اسم متغير لنا، مثلا حسب البرنامج المتغير له اسم، له معنى، له اسم س، له اسم صاد، حسب الموضوع. وبعد تحديد اسم المتغير الجديد الذي تم إنشاؤه ننقر على موافق. يظهر لنا داخل قائمة البيانات بعد إنشاء متغير س مجموعة من اللبنات الخاصة بهذا المتغير. فهناك نفس المتغير س، وهذا هو استخدامه، هو الإعلان بقيمة المتغير، بمعنى س تساوي قيمة محددة. لبنة أخرى تقول أنه يجب أن نجعل س مساويا لصفر، أو تتغير قيمة س بمقدار 1، وهنا بمقدار 1 يمكن أن تكون 1 ويمكن أن تكون -1. القيمة يمكن أن تزيد بالموجب وأن تقل بالسالب. أيضا هناك لبنة إظهار المتغير، إظهار المتغير س على منصة العرض. هل نريد أن نظهرها على المنصة أم لا نريد أن نظهرها؟ إذا أردنا إظهارها نضغط على لبنة إظهر المتغير، وإذا أردنا إخفائها من منصة العرض ننقر على إخفاء المتغير. فلنذهب إلى برنامج سكراتش. الآن نحن في برنامج سكراتش وهذا هو القط. نذهب إلى قائمة اسمها قائمة البيانات الموجودة ضمن المقاطع البرمجية. البيانات ننقر عليها، يظهر لنا ما ذكرناه: إنشاء متغير وإنشاء لائحة. ونحن الآن نعرف الفرق بين المتغير واللائحة، لكن حنركز اليوم على المتغير،
في إنشاء المتغير ننقر عليه كما وضحنا، يظهر لنا في منتصف الشاشة نريد أن ننشئ متغيرا جديدا. لنقل أنه المتغير س، نكتب س. تريدي أن تكتبي بكلمة معينة فلتكتبي المجموع، المعدل، متوسط الحسابي، أيا كان اسم المتغير، ونقول موافق. ماذا نرى؟ نرى أن المتغير ظهر على منصة العرض مباشرة. نذهب أيضا إلى أسفل إنشاء المتغير، ها هو المتغير س فقط، وبجانبه علامة صح، ننقر علامة الصح، نرى أنه اختفى مباشرة من منصة العرض. ننقر مرة أخرى، يظهر على منصة العرض. اللبنات التي ذكرت قبل قليل، اجعل س مساويا 0، غير س بمقدار 1، أظهر أو اخفي حسب آلية معينة أثناء العرض. بالنسبة إلى المتغير وهو داخل المنصة، يمكن أن نقر عليه بزر الماوس الأيمن، يظهر لنا بعض الخيارات. هل تريدي أن تعرضيه بعرضا عادي أو عرضا كبيرا أو بطريقة المنزلقة عند التكبير أو التصغير أو الإخفاء؟ طبعا هذا أثناء العمل بيظهر العرض العادي كما هو أمامنا. العرض الكبير يظهر فقط المتغير بقيمته ولا يظهر اسمه. نذهب إلى المنزلقة، يظهر هذا المتغير وهناك زي شريط تمرير يمكن الانزلاق بالزيادة أو بالنقصان. لنزيده نجد أنه القيمة تغيرت. لما نرجع مرة أخرى إلى البداية نجد أن قيمته ما زالت 0 لا تتغير. لما نسحب إلى اليمين نجد أنه له قيمة تكبر، وبناء عليه بناء على البرمجة اللي احنا بنرغب ان نعملها يمكن استخدام هذا الشكل أثناء عرض المتغير. نعود إلى العرض العادي. هذا بالنسبة للمتغير. بالنسبة للمتغير نفسه، نعود مرة أخرى إلى العرض. نحن كنا هنا، ها هي القائمة التي تظهر بعد إنشاء المتغير. نذهب إلى بعض العمليات والتعديلات التي نقوم بها على هذه المتغيرات. هناك عمليتان: عملية إعادة تسمية المتغير وحذف هذا المتغير. لأي سبب من الأسباب أردنا تغيير اسمه، طبعا هناك طريقة، أردنا حذفه أيضا هناك طريقة. نجد عبر الصورة بيتم الضغط بزر الماوس الأيمن على نفس المتغير س، ثم بزر الماوس الأيمن يظهر لنا هؤلاء الخيارين، ومن ثم يمكن الضغط عليهم وإجراء العملية المراد تنفيذها. عند إعادة التسمية يظهر لنا هذا الشكل وسنوضحه بشكل عملي. عند اختيار تعديل اسم المتغير يظهر هذا مربع الحوار لإعادة تسمية المتغير، وطبعا احنا بنضغط عليه. س بنخليها صاد، صاد بنخليها عين، أو بنكتب كلمة ترمز إلى وظيفة هذا المتغير ثم موافق. نذهب إلى سكراتش لتوضيح هذه الفكرة. ها هو المتغير س، ننقر بزر الماوس الأيمن، ننقر على إعادة التسمية. مثلا المتغير الآن اسمه س، أريد أن أسميه صاد، أريد مثلا أن أسميه المعدل، أكتب المعدل ثم موافق. نجد أن المتغير تحول إلى اسم آخر جديد اسمه المعدل، وكل اللبنات الخاصة بهذا المتغير أيضا تغير الاسم إلى اسم المعدل. المتغير على المنصة أيضا تغير اسمه بهذا الاسم الجديد. لنفترض أننا نريد أن نحذف هذا المتغير، بزر الماوس الأيمن على المتغير نقوم باختيار أمر حذف متغير، وطبعا نقول له موافق فينحذف هذا المتغير. نريد أن ننشئ المتغير مرة أخرى إنشاء، ونذكر أننا نريد أن نسميه بالمعدل مثلا ثم موافق. نجد أنه عاد لنا أو أنشئ لنا متغيرا جديدا. نعود مرة أخرى إلى العرض.
في جزئية مهمة نريد أن نشرحها، اللي هي جزئية أولويات العمليات الحسابية. المتغيرات التي نستخدمها في سكراتش تعتمد على خاصة عندما نريد أن نقوم بإجراء بعض العمليات الحسابية، تعتمد على أولويات العمليات الحسابية. كيف يمكن أن يحسب معادلة معينة داخل سكراتش باستخدام المتغيرات. يجب أن نتعرف في البداية كيف العملية الحسابية بتتم وكيف تظهر النتيجة كما سنريكم بشكل عملي. في البداية، ما هي أولويات العمليات الحسابية؟ الأولويات العمليات الحسابية 4. نبدأ بالأقواس، ثم تأتي الأولوية بعد ذلك الأس. إذا ظهر الأس في المعادلة أو في العملية الحسابية يظهر بعد ذلك لنا عمليتي الضرب والقسمة، ولكن إذا وجدنا عملية الضرب تسبق عملية القسمة في نفس المعادلة فالضرب أولى في ذلك. بعد ذلك هناك أولوية الجمع والطرح، ولكن إذا اجتمع الجمع والطرح في معادلة واحدة فنحن نرى أن الجمع أولى كأولوية عملية حسابية. سنشرح هذه الأولويات ضمن عمليات حسابية بسيطة. طبعا كل أولوية تسبق الأخرى، يعني إذا وجدنا في العملية الحسابية أن الأقواس موجودة قبل موجودة والأسس موجودة، من الأولى في الحل؟ الأولى في الحل هي الأقواس. لنرى في سؤال بسيط: أوجدي ناتج العملية التالية. في عنا 5 زائد 6 ضرب 4. كيف تحسب؟ أولا في هناك قوس وفي هناك ضرب، من الأولى؟ القوس أم الضرب؟ طبعا القوس. إذا نحسب 5 زائد 6 يساوي 11، لذلك نزلنا 11. نأخذ القلم. إذا الأولوية هنا 5 زائد 6 فنتج عنا 11. ال11 أي الناتج؟ ننزل الضرب 4 بتصير 11 ضرب 4، وخاصة إنه ما فيش هلا عمليات غير عملية الضرب، إذا نكمل الحساب عليها. 4 ضرب 11 تساوي 44. نأخذ سؤال آخر: 8 ضرب 2 تقسيم 4. هناك في عملية ضرب وعملية قسمة، وعملية الضرب وعملية القسمة متساويين في الأولوية؟ لا، هناك عملية الضرب تسبق عملية القسمة في الأولوية إذا تواجدوا في نفس العملية الحسابية. إذا سأقوم بإجراء عملية الضرب في البداية وأحسبها ثم أجري عملية القسمة. 8 ضرب 2 16، أنزل تقسيم 4، 16 تقسيم 4 يساوي 4. إذا الناتج هنا 4. نذكر كمان عملية حسابية، هناك الطرح وهناك الجمع. من الأولى؟ 2 في نفس المستوى، مستويين في الأولوية. الجمع هو الأولى، الجمع هو الأولى إذا تواجد. نمسك الجمع، بنقول 8 ناقص 4 زائد 2 6، 8 ناقص 6 يساوي 2. طيب، بالنسبة إلى السؤال الموجود في صفحة 22 بالنسبة إلى المتغيرات، سؤال يقول: نذهب إلى الكتاب المدرسي. نذهب إلى الكتاب المدرسي. ها هو درس المتغيرات، شرحنا هذه النقطة ووضحنا المتغير وأهم اللبنات التي تظهر بعد إنشاء المتغير. هناك حذف وإعادة التسمية، شرحناها بشكل عملي. هناك طبعا إسناد قيمة للمتغير ستظهر بعد تطبيق السؤال في صفحة 22. السؤال: إذا كانت قيمة س تساوي 7 فإن القيمة المسندة لس بعد إجراء العمليات عليها تصبح ناتج لإجراء العمليات المبنية. أوجد قيمة س الجديدة. هذا السؤال موجود معنا هنا. هذا السؤال موجود معنا هنا في صفحة 22. كيف بتتم عملية الحساب؟ سنحل سؤال سؤال ونطبق سؤال سؤال معنا. أولا
هذه لبنة اجعل س مساوية لهذا المقدار لهذه العملية الحسابية. ونجد، لنظهر القلم، لنجد أن اللبنة الكبيرة الخضراء هي طبعا العملية كاملة، لكن نجد لبنة صغيرة فوقها. إذا هذه تعتبر العملية أولى في حلها قبل التقسيم 2. إذا س ناقص 3 حسب الواضح أمامنا كلبنة فوق لبنة القسمة، إذا هي لنعتبرها أنه يوجد فيها أقواس، والأقواس أولى في العمليات الحسابية. ثم نقوم بالتقسيم على 2. طب ما هي قيمة س؟ قيمة س 7. 7 ناقص 3 4. 4 تقسيم 2 يساوي 2. لنذهب إلى برنامج سكراتش وننفذ هذه اللبنة. طبعا سنغير إعادة تسمية المتغير، سيتم تسميته بالمتغير س ثم موافق. نذهب إلى الأحداث، نقول له عند النقر. نذهب إلى القلم، نقول له امسح لنكبر اللبنات. بعد ذلك سنقوم بالذهاب إلى البيانات. سنقول له اجعل س تساوي ماذا؟ اجعل س تساوي 7 وأعطيها القيمة 7. ثم أدرج اجعل س مساوية لماذا؟ للعملية الحسابية التي تظهر لنا أول سؤال صفحة 22، وهي من العمليات. أذهب وأخذ عملية القسمة وأدخلها في الفراغ، ثم أكتب في الفراغ اليسار 2، ثم الفراغ اللي على اليمين قلنا أن هناك عملية طرح س ناقص 3. يبقى باخد هنا اللبنة الخاصة بالطرح وأضعها بداخل اللبنة كما وضحنا، لبنة القسمة. على اليسار أسجل القيمة 3، وعلى اليمين سيكون المتغير س. أذهب إلى قائمة البيانات وأسحب المتغير س. إذا أنا هنا قمت ب سحب لبنة اجعل س مساوية كما في الكتاب تماما. نريد الآن التنفيذ، وسيظهر طبعا كل ذلك القيمة ستظهر على المتغير س الظاهر على المنصة. لنجرب، نقرأ على لبنة عند النقر، أو ننقر على رمز الراية في الأعلى. ماذا ظهر الناتج؟ ظهر الناتج لنا 2. لنحوله إلى عرضا كبيرا حتى تظهر ك2 واضحة. إذا فكرة اللي احنا فكرنا فيها في الحل بناء على أولويات العمليات الحسابية، ها هي قد أعطتنا ناتجا صحيحا. التفسير هو نفسه ما يحدث داخل اللبنات عند التنفيذ تماما. نذهب إلى السؤال الثاني. السؤال الثاني هو السؤال الأول وطبقنا. السؤال الثاني برضو بنفس الطريقة. هناك لبنة كبيرة كبيرة فيها ضرب 2 من اللبنات الموجودة في قائمة العمليات، وهناك لبنة صغيرة. سنظهر القلم. هناك لبنة صغيرة، هذه بنعتبرها كما وكأنها قوس، والقوس في العمليات الحسابية أولى من عملية الضرب اللي هي أمامنا هذه. إذا هتصير 3 زائد 7 لها الأولوية في الحساب، في الحسبة. 3 زائد 7 10. 10 ضرب 2 يساوي 20. ها هي تساوي 20. إذا لننفذ هذا الكلام عمليا ونرى حسب ترتيب هذه اللبنات
وتعويض بقيمة س تساوي 7، هل سيظهر لنا 20 كما حسبنا بشكل نظري أم لا؟ نذهب إلى سكراتش. هذه اللبنات بيتم طبعا حذفها، س تساوي 7 و س تساوي 7. نذهب إلى العمليات، نأخذ اللي هي اللبنة من العمليات اللي هي فيها ضرب، نملئ ب2، ثم نأخذ عملية الجمع ندخلها في الجمع، نملأ بعد ذلك الفراغ الأول ب3 والفراغ الثاني بالمتغير س. نذهب إلى قائمة البيانات، نأخذ متغير س ونعبئ حسب الحسبة 3 أولى 3 زائد 7 بقيمة س هي أولى في العملية. 3 زائد 7 10 ضرب 2 تساوي 20. إذا لننفذ ونرى هل إحنا مثل ما فكرنا وحللنا في السؤال يظهر لنا النتيجة. لنرى نضغط على الراية أو على لبنة عند النقر يظهر لنا الناتج 20. إذا فكرتنا صح، أولويتنا صح حسب وضع اللبنات فوق بعضها البعض ومعرفة الأولويات، والناتج أيضا صحيحا. نذهب إلى السؤال بعد ذلك 3. هذه مباشرة، لبنة واحدة من قائمة العمليات، س زائد 1. نعوض عن س، لا توجد أولوية فهي عملية واحدة، نعوض عنها بالمتغير س تساوي 7. 7 زائد 1 تساوي 8. إذا هذه واضحة. نعود مرة أخرى إلى سكراتش، نذهب إلى اللبنات، نأخذ لبنة الجمع فهي عملية واحدة في هذا السؤال. جمع، الجمع هنا 1 وهنا بيتم أخذ قيمة المتغير س كما هو أمامنا. عند النقر على الراية والتعويض، التعويض بيصير مباشر، 7 زائد 1 8. نشوف الناتج هل هو 8؟ نعم هو 8، ظهر على المنصة. ها هو ظهر على المنصة. ناخذ السؤال الأخير حسب صفحة 22. نعود مرة أخرى. ها هو السؤال. كما نرى أن هناك عملية حسابية كبيرة فيها الزائد الجمع، وهناك لبنة أخرى من لبنات العمليات فيها عملية الضرب. إذا لو حابين نوضحها، هي طبعا هذا عملية كبيرة، هذه الكل، لكن هذه الصغيرة تعتبر كقوس، والقوس أولى من عملية الجمع. القوس كجزء يمين وجزء يسار، هناك في عملية جمع، لكن القوس أولى أن يتم إجراء العملية عليه وإخراج له ناتج، ثم تتم بعد ذلك عملية الجمع. 2 ضرب 3 6. 6 زائد قيمة السين، 6 زائد قيمة السين. ليه؟ نعوض 6، الناتج 2 ضرب 3 6 زائد 7 بيساوي 13. لنرى هل الناتج هذا بعد ترتيب اللبنات بالترتيب اللي احنا شايفينه بالضبط، هل بيظهر الناتج ويقوم بإجراء نفس العمليات بطريقة الأولويات أم لا؟ نذهب مرة أخرى إلى سكراتش. بيتم مرة أخرى حذف اللبنة القديمة. الآن اللبنة الموجودة هي لبنة الجمع، نأخذ لبنة الجمع مرة أخرى. على اليمين هناك في لبنة ضرب، ندخلها بداخلها فتصبح كما أنها قوسا، ثم نأخذ بعد ذلك القيمة على اليمين قيمة 2، القيمة اللي على اليسار قيمة 3، القيمة اللي بعد الجمع هي قيمة المتغير. نذهب إلى اللبنة قائمة البيانات، نقوم بسحب لبنة المتغير س، طبعا هي خرجت منا، ثم نعيدها مرة أخرى إلى اللبنة الكبيرة. إذا قيمة س 7، وتم طبعا
تركيب اللبنات بالطريقة الصحيحة، وذكرنا أن الناتج بعد تعويض بقيمة س سيكون الناتج 13. نذهب للتطبيق ونرى الناتج، نضغط نرى أن الناتج أصبح بقيمة 13. إذا نعود مرة أخرى إلى الباوربوينت، وها هي حلول السؤال الموجود صفحة 22 في الكتاب. وتم شرح كيف يتم تركيب اللبنات، كيف تتم إجراء العمليات الحسابية بناء على الأولويات الحسابية التي تم شرحها. وإلى هنا ينتهي درسنا. أرجو أن تكونوا قد استفدتم. كانت معكم معلمة التكنولوجيا إيمان المصري. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.